شنو؟ عمو، I love you عمو. I love you too عمو. شنو هذا لي؟ عمو. هاي شنو هذا؟ ثلاجتنا كسرت. ثلاجتكم انكسرت؟ ايه. ايه؟ عمو، نزرعتنا نزرعتنا نزرعتنا. ايش بيها ثلاجتكم؟ كسرت. وش تردين هسه؟ عمو، دبدت عادي. اظم هذا عندنا. ايه. خوش، اعطيني اياه، راح اكله. عمو، مو دادوليونا. مو واتو. ما ناكله، وسخ. ايه. ليش؟ ما غاسلين انتم؟ ايه. يعني هسه نضم لكم غير؟ عمو، لا تاكلون أنا مالنا. لا، راح ناكله. بس عمو، جيبه جيبه. شو اجيب؟ جيبه هاي مالنا. ما اعطيك اياها، انت مو قلتي لي اخذها؟ شو ردت؟